يا هلا هلا بضلعي. ابوي خير. شلونك؟ سوي لي طريق، سوي طريق. شو اسوي لك طريق؟ تتغدى؟ حار وجايني بالثنتين، شدك؟ ما يخالف. شو وقت غدا بهالحر؟ غير اخوي انت. حبيبي ويا غدا جاي. يلا حبيبي بس سوي لي طريق. بس دقيقة، انا بالاربعة راح يجوني خطار. ايه؟ اي شوي راح يجوني هسه. ربع ساعة واطلع بس على قد الغدا والمايات. يا معود شو تريد؟ يا سيف شنو السالفة؟ انت تطردني؟ راح يجوني خطار. ما يخالف يلا. يلا تعال تفضل. يا هلا بيك يا هلا بيك. يا هلا بيك يا هلا بيك. يا هلا بيك. يا الله. الله بالخير. طيب مجال خلينا نحكي، ادري بيك هواي تلح. غير تقول الله بالخير قاعد. الله بالخير والعافية، يلا الله بالخير عليك. ابويا صار بيتهم ابويا بس بخاطر الله. اخذها لين هاي مردة عيني. مردة عيني. اي بس ابوي ابويا اوقف لي. هي شو اسمها؟ هي؟ إيه؟ اسمها بالفيس بنين، بس بنين. الحقيقي تغريد. اكيد لك شو واللقب مالتها هيك صديقاتها زينب. يمه سالفة مو زين. ابوي هذا بيتهم هذا. وينه؟ شوف شلون عالي. ابويا دولة تجار ابويا، دولة تجار. اهم شيء دير بالك عليه برصيده بالخمسة اذا قضيتها. بس باع الجكساره الطابقه الحمراء. جنبيتك ابوي جكساره في نسابتك. بدي اشوف هنا أنا مخلين شاحنة يشحنون تليفون الخطاب. لا هاي مالتها من توقف بالباب. اريد اقول لك على سالفة بسرعة. راح يجون خطار يكسرون التك تك، وانت تقعد هنا وما تحكي ابد ولا تدوخني، فاهم؟ هاي شوفوا جو. تعال بس ابو تك تك راح يجي؟ ما عليك هسه ابو التك تك ويا 6 7 ما عليك. غير تقول لي منو؟ اسكت لا تحكي. يلا يلا بس. اوقف اوقف ابويا، انت تعرف الوصول، خلي يشوف لنا الباب. يلا يلا العفو العفو. كنت تطلع خطيبتي وانت تشوفها. خطيبتك إيش شوف. اضرب وياها 13 وانت خطيه طار حساب. لا بعد اسكت. طار حساب ابويا طار. وينهم؟ يلا يلا يا الله يا الله. هلا عمي. بابا علي. آه. والحسين اطق. لا والله ما احكي، والله ما احكي، بس خذ اياها حتى لو يطلبون 500 ب 500 اخذها، انا ريتها هاي. يا الله. تفضل تفضل. يا هلا يا هلا. ابوي ابوي هذول اخوها اخوه اخوها اخوها اخو من؟ اخوها. التك تك قاعد اخو. يا تكتك يا تكتك. شايفني؟ ابي دجاج. لا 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 وقف وقف. اظن بدقايق عراقية شايفك انا. اوه وعلي. عمي طقيه. طقيه؟ اي عمي. استريح انت حتى تطق. استريح استريح. انا اقعد بصفة. تعال ها. يومية. وين اقعد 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 اقعد. قوم شوي هنا قوم. ها يا شلونك عمي؟ والله شلون الكفر؟ الباب الباب الباب. شفت شلون الكفر؟ والله ايش هذا؟ خير. شلونك؟ بس صيح عندنا خطان. شو اخبارك؟ على التك تك جاي خير؟ ايه ايه. اليوم ما بيها مجال. ما بي مجال؟ اليوم ما اخذ. متوازي؟ اليوم ما اخذ. شوفه قلبها يلا شوفه بسرعة مو جاي خطار عندنا. خلصت الماي خلصته. اوقف شوي عطنا شوي. استويت فيه؟ ايش سويت فيه انت؟ هاي خطار ملطلطه هاي. ابوي طيب شوي ابوي. وش شوي شوي. ابوي هذا كان ذكرني بامك. الله يرحمه. يرحم الروح. انتوا على من جايين خالص؟ احنا جايين. اي. خلينا نكمل شرب الماي شاتم هيك تتلبقون خطار كمان بشارع. يا مية هلا يا مية هلا. ابوي احكي لو تحكي. ابوي اوقف لي خلينا نحكي. انت جاي تحكي جاي تتغدى. راح نلعب. انا جايكم اليوم. جايكم يا مية هلا. الله بالخير. الله بخير. 1 2 4 8 6 2 ابوي سولف لي. ملطلطه. قل لي وعلي هسه وقف. بسرعة يعطيها. انا اعرفك بنفسي ابو قبل لا تحجون انا ادري على ابو صبري ابو صبر علي انا صبري. انت ليش تربك؟ انا صبري. انا اعرفك بنفسي. جوتشي؟ صبري. لا لا مو جوتشي. أعرفك بنفسي. خلينا احتياط. السلام عليكم. 3 4 5 8 9. اعرفك بنفسي ابو سبتي. ابوي خوش مخده. وهذا ابن سبتو. والله صبر والله صبر صبر صبر. سبتي كبيرة تغيرون. ايش بها الواجب؟ لا تضحك ضحكتني. لا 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 ابوي جايينكم احنا اليوم. يابا انا ادري على من جايين بدون لا تحجون. هم خير مبين خير بس انت جاي تحكي وايد وتضحك. هذا جوان خير. الرجال الخير طه صويح بالو يا هيك. صاحبك عبال اخوه. واعرف سوالفه كلها واعرف بيتهم كله. والنعم. خذت بشوفها جديدة نظيفة والله. نظيفة تخبل طيني فلوس وروح. هذا صك. صك شنو هاي؟ صك ما صرفت. الله بالخير عليكم. الجايين عليها. اي فدوه القلب. هل اعطيكم؟ مقدماته كلها. متاكد هي مؤدبه؟ بس مرخصتك اخلع حاج ابوي. فقيره در ما انت تتوقع وياي تبقى ل 4 الصبح. كفيلة الله، هي فقيرة فقيرة، بس خل اقول لك الشغلات اللي فيها. خالي مضروبة من ورا، ملعوب بصدرها، هاي اقول لكم اياها من البداية. كمل. صار ايش قد احب ابوي؟ اوقف. خطية 24 ساعة بالباب، يا اهل يجي ما يقصر طاها من عندها، ياخذها ويروح. يا اهل يجي من شباب المنطقة ياخذها ويروح. وانت جايبني. اوقف اوقف، بس اقعد، اعصابك اعصابك، بروح ابوك. انت جايبني. بروح ابوك، بروح ابوك، اعصابك. وانت جايبني الهاي ام الفيسبوك قاعد تقول لي. ارجع. ام الفيسبوك. وين اطلع وين؟ خير خير خاله، خاله خير. انت شنو يا الخير؟ ما يصيب من وراك. لا، ايش فيه؟ اي هو. لا لا، ابو حج، ابو حج، ابو حج. عوف يلا. شو مسوي؟ هذا حكانا كل شهر. عمي تبي التك تك، ايش حكايتكم هذا؟ حكانا خياسات منو؟ منو؟ اي هو. طن عقالك هذا، طن عقالك هذا، عرفه ايش حكيت؟ انا ايش قلت؟ انا حكيت على عيوب التك تك كلها، ذاك مو دعم سياج. لك هذول جاي على بنتي. صدق. حكيت عيوب بنتي بدل عيوب التك تك. والله ما اقدر، والله لك تحكي على بنتي، ادوسك بالقندره. تحكي على بنتي لك.